بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ كلشي مزيان؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير كاملين في هذا la vidéo. صراحة البنات، انا فرحانة بزاف، اخيرا وصلني بيت النعاس اللي كنت كنتسناه من عند طاب بيسي. المهم البنات، الصراحة طلع رائع وزوين. الصراحة داكشي اللي كنت بغيت هو اللي صوب ليا. صراحة الله يعطيه الصحه، كيصاوب ليا ال fauteuil، صاوب ليا تا بيت النعاس. صراحة كيصاوب tapissier زوين بزاف. مهم، لا بغيتوه ولا شي حاجة غادي قولوا لي نحط لكم نمره التليفون ديالو، اللي ساكن هنا في مراكش. الصراحة غزال غزال غزال، والخدمة ديالو زوينه، والتوقيت هو التوقيت، يعني نهار تيقول لك نهار اش تجي ليه، نهار تلقاي ال fauteuil ديالك واجد ولا بيت النعاس ديالك واجد ولا اي حاجة بغيتيها كتلقايها واجده. صراحة الله يعطيه الصحه، وتنقول ليه شكرا شكرا بزاف، لا لا يخطيك. المهم البنات، هذا هو بيت النعاس. صراحة طلع زوين بزاف، صراحة انا عجبني. شتو البنات، حتى الخدمة ديالو وال qualité ديالو الصراحة زوينة زوينة بزاف وغزال، وحق الله البنات لا غزال. المهم البنات، راه زوين بزاف. المهم البنات، انا ال coiffeuseات حيت ما بغيتش نصاوبهم ديال ال tapissier، حيت خصني نحطهم، يا اما نحطهم عند النجار يا اما غادي نشريهم ان شاء الله يكونوا واجدين. شفتوا البنات؟ المهم هذا هو الراس ديالو، وهادو الجناب ديالو البنات نتوما شفتوه. نشعل الضوء بقينا ما تيبانش بزاف. شفتوه؟ حيت البنات علاش انا بغيتو طويل؟ باش تبقى ليا بلاصة ال coiffeuse ديالو. شفتوها فين كتجي؟ باش نصاوب coiffeuse على تما. ها نتوما البنات كيفاش جا، تعطينا الراي ديالكم. ها هو الماريو البنات ديال بيت النعاس، شفتوه؟ ايه هو البنات، بغيتكم تعطيوني واحد النصيحة حيت باقي ما عرفتش واش غادي ندير اللون ديال الماريو ولا نجيب اللون اللي يكون قريب ليا للناموسيه، ولا باقي ما عرفتش، باقي حيره ما عرفتش ما ندير. المهم هذا هو الماريو البنات، عنده جوج بيبان، حيت راكم عارفين البرطمات تيكونوا صغار، تيجيك الماريو صغير. المهم عنده جوج بيبان البنات. هنا البنات انا راه دايرة فيه التلفازه، هنايا الشرجم دايرة ليه هذا ال rideau هذا، دايرة هذا ال rideau هذا. هنا البنات الباب دايرة فيه هاد العلاقة هادي، دايرة فيه جلابيتي اللي كنخرج بها هكا الا كنت غادية نتقدى ولا شي حاجة، والسيكه اللي كنهز حتى هما هي اللي كنكون هكا خارجه نتقدى ولا شي حاجة، وجلابيت راجلي باش كيصلي، وجلابيتي انايا وباش كنصلي حتى انايا. المهم هادشي اللي كاين، هادشي اللي كنعلق ورا الباب. صافي البنات، باقي ما شريتش ليه الزريبيات. صراحة البنات واللي عجبني فيه هو هاد الصندوق البنات، صراحة زوين بزاف، عملي، يهز لك كلشي البنات. راه كبير، شفتوه مقسوم على جوج، وراه تيبان شوية في التليفون تيبان ليا بحال مضبب مع الضوء ومع مدرقه الناموسيه. شو البنات كبير الصراحة وعملي، يهز ليا مينطات، يهز ليا ايزور، يهز ليا كلشي. علاش انا درت البنات هاد الصنادق هادو؟ صراحة راكم عارفين الماريوات تيكونوا صغار والدار تتكون شوية صغيرة، ما تتلقايش فين غادي ديري لي زور المانات، راكم عارفين البنات. هادشي علاش درت هاد الصنادق هادو، عمليين وزوينين بزاف، والصراحة داكشي صحيح، داكشي ما شاء الله صحيح، الله يعطيه الصحة. شفتوها البنات؟ وكيهبط بسهولة، كتشديه من هادي كتهبطيه بحال ما هكا، تيهبط بسهولة. شفتوه تيهبط بسهولة البنات، صراحة زوين بزاف. وبالنسبة للماريو البنات راه درتو coulisse، يعني راه هكا كيتحل وهكا تيتسد. صراحة راه كبير، راه هاز ليا حوايج نيت، شفتوهم. وكيعاود تاني هكا تعاودي تاني كتحلي. هنا البنات راه دايرة هذاك الشيء معلقاهم، حوايج معلقاهم. وهنا البنات راه عندي ثلاثة المجوره، شفتوهم ثلاثة. هنا البنات داكشي الروايح ديالي وسميتو باقي ما خديتش شي coiffeuse فوقاش نحطهم. صافي البنات، الفوق راه دايرة ال mante، الفوق راه دايرة ال mante البنات، مستفاهم الفوق. صراحة راه هاز ليا داك الفوق تا هو. والله البنات هاد الضو هذا راه تيشعل بالزرق، تيشعل شوف الزريق باهت والزريق ناصح. هانتوما البنات البارح خرجت صراحة خديت هاد الليزار هذا، خديت هاد الليزار، خديت جوج صراحة، واحد البيت ديال بنتي وواحد ديالي انا. المهم خديت جوج، هذا عنده هي مخده وحده حيت ديال بلاصة وحده، ولكن خديت نفس اللون، خديت الباج، خديت لها هي واحد وانا واحد. حتى انا خديت ليا هذا الباج نفس اللون. واقيلا الضو بات، شفتوه هذا البنات حتى هو. مع دابا كان هذا فيه جوج مخاد، هذا فيه جوج، ها واحد ها جوج، هذا فيه جوج مخاد، وهذا ديال بلاصة وحده فيه وحده. وبالنسبة لهاد المينطه هادي الصراحة سخيخنه زوينة، خديتها من مرجان صراحة، واخا الثمن ديالها شوية غالي ولكن صراحة سخونة، بحال الثمن ديالها بحال الكبار، دوك الكبار اللي تنشريو، ولكن راه سخونة ديال جوج بلايص وكبيره صراحة. هادي سخونة احسن كاع من دوك الكبار، هادي تتسخن، تديريها لتحت تتسخن، صراحة زوينة واللون ديالها زوين. المهم انا غادي نديرها حيت شاده التليفون بيديا، نديرها فوق الناموسيه ونصور لكم. هانتوما البنات بعد ما درت ليزار صراحة جا هو هذاك، جا القياس هو هذاك، المخدات تا هما جاو هما هذوك جوج. بالنسبة للمينطه هي صراحة سخيخنه زوينة. المهم هي هادي، شفتوها البنات؟ البنات درتو في البيت ديال بنتي الصراحة حتى هو جا هو هذاك، جا العبار ديالها حيت الناموسيه ديالها ما علياش بزاف، اما الصراحة جا هو هذاك العبار هو هذاك، جات زوينة. شفتوه كيفاش جا، صراحة جا زوين. المهم هذا هو الفيديو البنات اللي شاركت معكم، وبسلام عليكم الى فيديو جديد ان شاء الله، الى اللقاء.